فاصل. الشعب هو تيحكم. الى الشعب صابنا تنهزين الحجر تنضربو، ايه غتقولوا دي فوضى، هذه فتنه، هذه ما درت ما هز لا جنويه، من حقي ندير اي حاجه. المحكمة غتقول لي خطأتي ولا لا. واش بغيتونا ما تكونش قانون، ما يكونش دستور؟ الحكم للقضاء. انت يا غير حمار، القاضي هو اللي يقول. واش بغيتونا ما تكونش قضاء؟ شكون هذا اللي غيتفق معنا يكون مغربي ولا ديال القضاء؟ ديال التشريع، ديال الوطن. واش برلمان وما قادرش يدوي؟ والمغاربة وبرلمان ما قادرش يدوي المغاربة. وشكون ربي، شكون اللي ظالم؟ هاي الدراري اللي راك كتعايروا فينا شي بعضين، وقولوا لي شكون اللي ظالم. يكفي نقول لكم انا اجي نقول لكم انا اللي يحكم هو القضاء، هو اللي يقول لي انت خرجتي خرقتي القانون ولا لا. ماشي البوليس، ماشي الباشا. هذه راه فوضى. واش سي اسرائيلي لا عاير لا عاير مواطن تنزل الحكومة، الحكومة كلها تحيد، كلها الحكومة. وهادو تيضربوا في الاستاذ، يكسر تقوي استاذ فلسفة عاملين الحمير حنا ديال كانت وهيجن. هما ديال الزرواطه وتقراص الناس. je pense donc انت عارفها، انا قريت ديال مهدي بن ركان وانا قالوا الحسن الثاني وقتلوه. قتل السفاحين. انا معاك. هادشي الصباط. واش الاساتذة تيضربوا؟ الاساتذة ما كيضربوش، ولكن الاساتذة ماشي خارج القانون، تا هو يتحاكم، كلشي يتحاكم. وانا راني عارف كتسلي، انا رانا باغي شهيد، سأموت شهيدا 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 شهيدا، سأموت شهيدا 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 شهيدا، سأموت يا مهدي بن بركة. وأنت خليتينا يا مهدي بن بركة، ولمن خليتينا يا مهدي بن بركة، ولمن خليتيني يا مهدي بن بركة، ولمن خليتينا يا لمن خليتينا. ولمن خليتيني يا المهدي، جابت منقبات. ولمن علاش اسرائيل كتضرب المواطنين ديالها؟ ونقدم انا اللوحة الكبيريه كاع نقول انا ما نضربش مغربي، ياك تتعبوا الله ما تلقاو الله ضربك، اش غتقول لي الله؟ غتقول له راه نقص كان شلابه باش تلقى الله التقي، شلابه باش تلقى الله زعما شال القران. ودابا كره كتصلي، ودابا كاملين انتم المنافقين، اليوم ديال المنافقين كلشي تيصلي هادو. فكاك هو هذا كيقول ما بغا. ماشي فكاك رباني هذاك خليه. وي عرفت، انا عرفت هادو تا هما راه بحالنا بحالنا، هادو تا هما مواطنين بحالنا، ما يمكنش عارفين مشكل، عارفين مشكل. وانت تتلون الكتاب وانا حافظ القران فاش وانا في اللوحة بالمية السماء، يا اخي تيحبوني انا ديال هاد ديال وسكيف. انا رانا ولد فاطمة الزهراء. فكاك هادو تا هما مواطنين بحالنا بحالنا. كتعسوا علينا على قبولات الشعب. جاي من الفوق. كبار داروا لكم منهم وكبار ريسات منا، باش ما عندنا ما تضربونا نديرو. حنايا. ابا الزهرائي، على خوتكم ووالديكم. ابا الزهرائي. الإرهاب لا يرهبنا والقتل لا يفنينا، وقافلة التحرير تشق طريقها بالإصرار. تحيه تحيه تحيه. شكون اللي ضربكم الاخوان؟ شكون؟ يلا. الناس تحدوا علينا، ظلمونا. واش اسرائيل كانت ولادها؟ كاين قضاء، كان نمشي للمحكمه. الباشا والعامل والشرطه ما عندهمش الحق، كينفذوا امر قضائي. القضاء هو الذي يقول انت فكاك استاذ، خرجتي على القانون، خالفت الامن. ماشي انت اللي تقولها ليا، ما عنديش حق انا نقول لك انت كاع. لا انت لا. اللي يقول لي درتي الفتنه قضاء. ما لوحوا يهبطوكم. يا شعب، واش من اللي ما نوقفش في وسط بلادي؟ واش شباب، واش من اللي ما نوقفش في وسط بلادي امن مطمئن، ما تضرب ما يضرب من احد. واش قد هذا كياكل العصا؟ لا، قد هذا كيتهان. الاستاذ اللي علم اشياء ومازال راية المغرب تستشهد. مازال مازال. En direct, en direct. راه غادي انا ورايا، واش حنا ما عندناش؟ الرايه ديالنا دايره اليوم ما دايرهاش المغرب. درنا الرايه ديالنا. حفيظه وحفيظه. العزاري من يطلع هذا الراية. واش تيعرف راه. شحال ولا الدري ديالو.